ودسي يا بيون إن شاء الله هاي أكتبا كمونتي أو هن ما يكادو كتاب اللي مقع سمي سابو يعني ما ينهار سوف كارك سبين النهاي سابو منقوم على اليمين كما كعبو سابو يعني منو مقعه اللي هي مكلها معنا تيتي أكل تيتي مهيانا يوكينا كي يبقى مقع أحمدك هندنهانو سابو كاكر هي دوك سرة تنينكي فرد لها تنين لا مع إنسان دودانها يعني ميكي دوك سرها أكتابها تنين وقلنا هنا وعدي يلي سبحانه وتعالى مسنك حمي إسي عالم أحيوي ضد له ينهن عافية كادو أحيوي طنها سلام ويك سلامه كادو سلام كحيي ينهي أمري نبه السجول لأنما هنما يكادوكو لباتنا كي إن كايتو السنة تلا قالن فردين تحتنيتن إدقى محايا أفكان كي قرسيتي حالة محايا كم فردين تايا ورودو سواناني وعدي لباتنا كي إن كايتو السنة تلا يعبولي سنة تلا كه تبلين إنها حاجة اللي تنين نبليه توعد ننو اللي نيوان عراي بعد اللي نيوان عراي دومين مر اللي سجمنا يا نما قدوك اللي هيمي برسلكو إدقى اللودلا بعد وقفه نهان حدو مححلتا دوما كادو سجيه نهان مريكادوكو من التتبع سجيه يا نما بدأ عسها أنا وعدي إدقى أنا هنمي أفاك أنك عند السماي أنك بالروتا ماي أني مهودل كادوكو في الروتا مايا أحمد هو بدع سادة ليه هو بدع سيكادوكو أدلك كنيه عن كتاب يعني ماي أن إنها نهنا وعدي إدقى أنا ما ليك ينجل مسجله إنها كان كسيمي زيادة ماي ونهن ما كادوكو إن كنا حبك كيوينكي باي تحت إن كنيمي مانجه اللي أسحسين بريمي वो इल्ले तंकुशे तनी तनी महाय इल्ले ज़्यादा निरतम महाय इनकिन्ना वो इल्ले बायता तनी तन हाथ दो गुफ्ता महाय यानी मी पढ़ना सका कड्डा मम्मगे वावया अद्दल का खे हनीमी अका खेन के गिब्बते हनी हन किताबा यानी माय किताबाई इड्डिगा यानमा यानी इड्डिगा इयाना हिनीमी حبك جيوينكي أكا هالحنها اللي حبه أنكشي تاديمين يا اللي حبت يمكنها تنبري تني مي كما كعكو تنبري منها هنا وعدي باتن عتن كني مسبته عننا إيانا مهتيا وقت تني أبكرا جاي دمين مرق جيني هني أبكرا جت تمانجه اللي دفيسه هني هنديان ماي ودوس هواك أصلي وبديتن ما خير له إدقى عننا الباتا يعني مهتيا تني بحتاجي إدقى كربا باتي يعني ما تتعرض دنتي عمك لها تتعرضوا بكرة تمام تهو إديك كربا يعني ورودو سواني هوادي محبار لو كله جتون ما ورودو سوكا تون تاني أنا باي أيته كادوكو أو برتيا كي برسيا كوسيا حدول كادوكو من هني هنجرسيت نالله فردين تامي تل كادوكو kita bakdago wadasi اللي يعني أنا باي تو عدي أكتر مانجي أدهاني أو عدي بو نهار سلي موميدي أبني يدانكو برسلكو كويسان مهتلا كويسان ملينه نهن أبكرا غيا نك yang kusih نهن هي اللي دمبينا نحن منا يعني مهتل مانجي اللي ده برسلكو محا كويسيا نهن وعدي كويسي منجو برجني منجو يعني جرسي تليه نهن وعدي أنو إددو عايسمي مش دو حام يعني ماي كتاب في رسالة أو حديث دو حامد دو عيسى من كي جبته أفاكا دالهن الكوسان مه فايله يعني هم مرها تونل بحسان مه تيه جبته أبيه إلا بكتاب أنا ما نمها تو كادوكو أفاكا كي أيدادو كوسان فرح يعني هم مريكا دوكو वो मरी मानव वो मरी اللي كوسان يعني هم برا لكادوكا في رسالة جبته سيد حتى تكادوكو عدر فرح يعني هم مري عدر برا لا حيل اللو مانجي كويسان فرح يعني هم مريم كاتككي عدر كادوكو عدر قدر كادوكا بحسهني أنا ماي تشدو حامتين كيه دو عايسي منكيه اللي جيبتك في رسالة هم كتابة يعني وسكوي دون نحكادوكو كتابي هدلا منتت منغو أكاي تكيا برسل يعني هنا منتا اللي دفسه كتاباي إن هرحاني هو عدي برسل منتا ليه يعني أرجع اليوم تو يعني ما تتعرضوا إدقة تريبلو
تريبله كينك بريتا إياه هنمون تبيع عمل ينيه كتابكاي من تتك ما من تايما ينيه هي تمان قوه تنيه تنمون تتك وقصد دعك يعني وكاي تكيا أنو إنكي أمون تدبه تتكيديا دوه يا نما نتيا رجي تمن أقربه نكبرسم إيام فنها عفرة في دلها في رعاية وسجيه يعني عند دكتور جمال عبد القادر محمد ريدو أيضا دكتور بلس هاكا كتابة جديد يعني يا نما دكتور جمال كهتا أرجين إنها غيري مري أغتها بكينا أو غيري باروا بكينا بس حتى حدك حبكنا لكن نحن كاتر ذيك الحين كربيه يلا الدنيا كيسا خير كاه حيانا ما يكاك برينا منقوم يسبتها تقوم دودس هي أمونتا كابوبتي هني أنا ماي تو يعني تتعرفوا إدغا أو تري بدونمو كينك بريتا إياه هني هنمونتا بوبتكنيه محا نسنا قلت لهم يا دكتور مانجي سقلاف هنت أعرف سجمي هو سقلاف كادو بو مانجي مانجو كتوبي تي هبّيله هني يترك كلها مانجو تاني أكيد دفيسه هني مانجو كتوبي تي مانجو أفيت تانيه أنتو بعوا تنكادو تاني مهدابليو هو يوسف تكوب به حديمي ما تبعفنا كحيوة تاني تان كتوبي تانيه يماته هني همركا أن هني هم حاجيدا فوقا أكا درام مرلي مليسكا حاجيدا بيسو بينا مهتيا إدها يعني مهتيا إن شاء الله هاي تو سبته أكتنو أكا إدي فريتي ميلاكي نمم إدي فريتي أكتا أتي أوساني هوادي وسوق حد لوكسوجين هارسو أكا لوكسوجين هاي حد لوكسوجين هني أنو لوكسوجته أكا هويني مواهيني هن برلا كتاب الهانا مهتيا هتيا جيبتو أبانا مهتياي ini katu tuh dia harsi mereka kasih tak mati gitu ya namai nama hatu kadu ku yoke kalah ini tani tan yoke kalah tani tan afar kutaba abdah tani tan hiya kadu ku itu firisah tani tan afar dah bisa ini han tiada kini bisa fitihi anu afar fatat ku behani han kitabal kai galam dagi kalah gerana hin kah tabudin hinna yohe tabhinna iyan mihtia كايتيا كهله مي تنمى سببا يا ماي تو سرها تكتب كوسهني هم مرهروباري هم فرمونم ليوبوي هاكا تكتب في رسلمو بولا على ويا تكتب حتى تنمي إنك كوسان من تسيل السلام فرسلوا كويا كه أروح سجنها كوسان إنك تعبه تنمي إن بس هاينا خلاص تو سرها اللي حبك وكربان قلت ارجع حالي تاني مثبتي تو إن يا عندي ساعتين هي اللي حبوتها مكيت أنا تاني مهتيا سيل السراء يا نمي إنكي ته عمال سنتا لما هتو كادوكو أكتب مثلا كيفان فدي مقصودته تاني مي كيبوا يعني هن تنكاتك كي فد الله تاني نلا يهتس حسين دودون تا ون هن نما أكتب كادو هو اللي يعني إنك مسوسه هذا تتبعين ضدانها يعني جتي فبصين يعني إن شاء الله ما حيانا ما كتاب لي يعني إنه مسامحة بك لها يتبعين ما ضدان يعني كتاب لا هو اللي ما هيو ما حيانا ما يدقى أنا اللي مي دبه يرجع مريه كوتهنا كل مريه تكني مثبتي كتاب لي يعني هن تعبيك مسوسو يكيه إدي أكيم فردي تحتني تم مسوسو تكادو كبك كينه يتبعين الدودون تها يعني ما يته نما فرمو سيليو اللي حبه الحين فرمو هنا تدرسون فرها نمي تكتب تكبه هني هنمو في رسي هني هنمو يدقى كيبوك يعني نمهن نال ini kik aiti yo belle namma yak kawsak yedegelle siduhtah kaaduku bariti yadi yedegelle barisi yal kaadu yedegelle tokke tamakkacu مثلا أنا يدكم غيري مرا أيسيب دكم فردين عفرفت تاني تنبولا دمبين هو عفرفت كتوبي تكاد ماني وايتام بسبتي أنا يدكم هنيمي مراحسوا أو أي بلوسوا يا أنا أبي مكواي هاي تكي إديكك دود دله يعني هنو مكواي تام بسبتها إديكك دود دله يعني هم مراي سلام مراحسن دعاه
يتكبن دعاه كوساه يبدأ كيبو كنيه مراي أفعل قبله يعني هي يكا كتوبه تكباي غيري مراي ودير تماتي تني تنادو أدو تروعك أحتاج إنها رات حبا يعني فرمو تها تتارجو روبا فرموي نما هاتو فرمو قبت تله يملكه هني مروا يتكبيني هني أنه تني تنتام فرح هني مرها يعني دولة جنبك تنونو ونهين نما كادو سني تله هني مركا حتو كيني تكايا حيرلو أنو تكتب تكبيها تكتب متبعها سنام الله كعم السريوي إني مكادو ما بيجو وهو يعني ما أكيد كده فعلًا تكيم تهم يا مثلاً السريو تككي أنو فرحان جيك حيرلو أنو فرحاني عن ساعات يوم تريوي إن كتنو جي وامي تيا إذا ما تري ميرجي مسبته جيري كتفيرسه وقتت أجريه وليه كادو كعمل سنتني يعني ما أكتابكاي تو يثبته غيري مراين العقيدة يعني نل يماتي نل كتاه يعني يان نل يعني هن جدبابين التترون فرديمه وتام يثبته مثلا ثان تني تنكا تككي هو حسين مجد تكي حتى تكيني تنينا يعني من فرموليوه اللي حبلو يدلنا كدبها نما أهم فنها يدقيه التبسه يهتعبته تني تمسين جعاي محوه يهرب سلطه تني تنجبوبي يوه يكيه هن عكوي يوه يتحومي هني هم فوقي كله تريم قدام مانغو تاسيت تفنجحسها هني هو عدي إلا هني هن حد جفوه قد دوري لقتني أبدوت كنيمي كما كعكو يتعبه هني هم مركا منول يعني كل سلك الدقحسا ربه هني كبر سبه هني هم مركا ذكو يلي سبحانه وتعالى جنة الفردوس الكنهام يلك عاقته يعني ماي تكتابي كتبه يوم السوس أو إنما كادو تكتابي ككتابة كبه السجول اللي هي مركاد فاتتك له قدام مفرعي ما علمته إن شاء الله حكي لك كادو كوسين فوحة مكير ونوهوي دكتور محمد حسين كي إنجنير محمد أحمد كتاب مساعس هاي هي كتاب اللي أني هنقرأ أبدو كادو قدم محليه أني هم ركني مسبتي كل سنة قدام كيني كحساه كتبي تكادو كو سينفوحة مكير ونوهوي إن شاء الله هاي دوه سرها كتاب مسوسو إديتين يونو نهتري ترين أبونه يوني محلته ترين تنتو بكتريه دوه كي حياتي كتير محمد صالحي سمرات جامعة تكاي أحمد محمد عمر كادو كوي تونها شدو حياتي علي شوف إبراهيم برسله يعني هم قد كيني كحساه يعني ماي مانغو كتكو كادو كو أبرنامج بيحو مانغو هني هم محلول لهفته ترين تنتو بكو كل سنة قد سيني كحساها أكيد تبكادكو هندكادني تفسير تري تندولة تكادكو كل سنة قد كحسانا ماي كتاب كوسانا من سنة الحبساها السلام عليكم ورحمة الله علماء جفرابية بتي دولة دقوتي ميديا سعودي إتالي دو عايش كتاب دعستله كتابك التفقوت هو يسين أبو ميو كتاب سابوك نقع عليه التتنو كادوكو لنموي علماء انجنيرون كهذا ورشاق مع حسيه سابوك كتابا دو عايش من تمنى السيني ورشنا هاي موران الكادو عايشي سن أنيما عليه دمحني كتاب دو عايشي سنهي تاخرين ممانا السيني الحبناه سيني كادو كل سنة قد حسناي كم موران اليوم حساي سابو كتابا دو عايش اسمه الله أكبر